لاعب مغربي في انجلترا دخل رادار وهبي، والسؤال واش هو مفاجأة المنتخب المغربي القادم؟ الجواب ممكن يكون نعم. علاش؟ لأن وهبي مشى حتى لانجلترا وحضر مباراة واتفورد ضد كوفونتري باش يراقب عثمان معمة عن قرب. قبل ما نكمل، إذا كنت من عشاق أخبار المنتخب المغربي اشترك في قناة الكرة المغربية 360 ودير لايك باش يوصلك آخر أخبار الأسود. دابا السؤال المهم، علاش عثمان معمة بالضبط؟ لان اللاعب يلاه رجع من الاصابة، ووهبي بغى يعرف واش واجد بدنيا وتقنيا باش يدخل حسابات المنتخب المغربي. واش معمة لاعب عادي؟ لا، عثمان معمة توج بجائزة افضل لاعب شاب في واتفورد في موسم 25-26، وهذا دليل ان اللاعب دار موسم قوي في انجلترا. السؤال اللي كيبقى دابا، واش وهبي غادي يعطيه فرصة مع الاسود؟ الجواب مازال ما تحسمش، ولكن زيارة وهبي لانجلترا رسالة واضحة، الباب مفتوح واللي واجد غادي ياخذ فرصته. ودابا اعطيني رايك بصراحة، واش عثمان معمة يستحق يكون حاضر مع المنتخب المغربي في المرحلة القادمة ولا لا؟ والسلام عليكم.